amiga تاني. ايه في ايه؟ ما ينفعش تقرب منه قوي كده بالذات وانت طول الوقت بره. طب انا لابس ماسك ومعقم ايدي، وبعدين ما انت كمان بتروحي الشغل. انا بقالي يومين ما نزلتش وما شفتش حد، وبعدين انا ما جبتش الكلام ده من عندي، الدكتور قدامك قال كده. لا احنا ما صدقنا رجع اوضته. خلينا نخلص الايام اللي جايه على خير. فانت عايزه تمنعيني عنه الايام اللي جايه كلها؟ مش عايزه حاجه يا مروان، لو انت عايز تسيب شغلك وتفضل انت مرافق ليه وما تنزلش خالص خلاص براحتك، بس انا مش هعرض حياه ابني للخطر عشان انت عايز تعند معايا وخلاص.